تخيل تقدر تاكل 3 بسكوتات وانت عامل دايت وتخس، وسعرات القطعه مش مكمله 60 سعر حراري. ده يخليك تقدر تاكل منه وانت مطمن من غير اي زياده وزن. ده انا بحس معاها كمان بالشبع لانها غنيه جدا بالالياف، من غير ولا بيض ولا سكر ولا سمنه ولا زبده. في الهشاشه والقرمشه مفيش احلى من كده. ما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. بالنسبة لمقادير البسكوت أبسط من البساطة نفسها. أولا أنا هعمل ميكس ما بين نوعين من الدقيق، دقيق شوفان كوباية، دقيق قمح كامل نص كوباية. الناس اللي دايما بتسأل ايه هو دقيق القمح الكامل، هو الدقيق اللي بالردة يا جماعة. هي بقى الغلة، حبوب الغلة نفسها دي هي حبوب القمح الكامل. الدقيق بالردة بتاعته من غير ما تنخلي الدقيق لوحده والردة تبقى لوحدها، تمام. بس طبعا الفرق واضح جدا ان الاكياس الجاهزه بيكون فيها الرده ناعمه قوي، تكاد تكون ان هي مش باينه. لو ضغطتي كده بايديكي هتلاقي دي ناعم جدا، ودي بتكون سبب وعامل اساسي في نجاح الوصفات، خصوصا وصفات العيش. طيب هل ينفع اعمل البسكوت بنوع واحد بس فيهم؟ ينفع تعملي الوصفه كلها بدقيق شوفان او بدقيق قمح كامل، ينفع كمان بدقيق شعير. معايا كمان ربع كوبايه من زيت جوز الهند، ينفع بديل ليه زيت زيتون، وينفع سمنه بلدي سيحيها خدي منها ربع كوبايه مفيش مشكله. التحليه هتكون بالسكر الدايت. انا بستخدم سكر ستيفانا ده نوع من انواع ستيفيا ولكن سعودي، متوفر اونلاين. مش شرط طبعا سكر ستيفانا السعودي، لو انت مرتاحه مع اي سكر دايت مفيش مشكله استخدميه وبالكميه اللي تحبيها. ينفع كمان سكر جوز الهند وسكر التمر. انا ما بحبش ابدا احدد السكر لان انا ذوقي مثلا مختلف عنك، انت مثلا بتحبي السكر عالي قوي، انا بحبه هادي. اما العسل ودبس التمر ما ينفعش خالص خالص في وصفه بسكوت طالما انت عايزاه يطلع معاكي مقرمش. وطبعا بيكنج باودر. في طبق كده هبدا انزل بالدقيق، نص كوبايه دقيق قمح كامل وكوبايه عليه من دقيق الشوفان. ينفع الوصفه تكون بنوع واحد بس فيهم. كمان هنزل عليهم بنكهه فانيليا بالبرتقال. مش عايزه تستخدمي فانيليا بالبرتقال عادي، ممكن انت تستخدمي بشر برتقانه وعصير برتقان في العجن. هستخدم كمان معلقه صغيره من البيكنج باودر. والسكر الدايت انا بستخدم 6 اكياس، بالنسبه لي بتبقى مظبوطه قوي وصفه البسكوت مع 6 اكياس من السكر. بعد كده هنزل عليهم بربع كوبايه الزيت او الماده الدهنيه عموما، والعجن بالنسبه لي هيكون بالميه. هنزل بشويه ميه صغيرين وانا بقلب كده. بقى هقول لكم بدائل لدقيق الشوفان او القمح الكامل او الشعير في الوصفه. ينفع جدا تعملي الوصفه معايا بدقيق الحمص، ينفع كمان بدقيق الذره. بصوا انا مجرد حطيت بجد بجد يعني معلقتين من الميه ظبطوا القوام جدا، مش محتاجه تكون اكتر من كده. اهو عجينه طريه سهله التشكيل مش ملزقه في الايد. عجينه البسكوت مش المفروض ان هي تبقى ملزقه في الايد خالص. التشكيل يا جماعه هيكون باستخدام معلقه. انا شايفه الحجم ده كويس جدا وسط، ولا هي كبيره ولا هي صغيره قوي. طبعا لازم تدهنيها الاول مسحه زيت. وهاخد كميه من العجينه مش كبيره طبعا، ابدا اوزعها كده بنفس شكل المعلقه. كل الزيادات اللي في العجين تنزليها. شايفين كده اديتها شكل المعلقه. بعد كده اعمل لها شكل كده شبه ورقة الشجرة. بصراحة هو شكلها بيطلع في النهاية حلو، وده اللي شجعني ان انا اعمل الشكل ده. اهي يعني شكلها ما بصش الحمد لله. هرصها بقى في صينية مدهونة مسحة زيت. لازم تدهني المعلقة بتاعتك شوية مسحة زيت كده قبل ما تستخدميها، علشان بس تعرفي تخرجي منها العجينه بعد ما تشكلي. طبعا انت لو عايزه تشكليها التشكيل العادي اللي هو تفرديها وتقطعيها باي قطاعه والشكل المعتاد يعني. طبعا انا مش بقطعها للاخر، انا مجرد بس بديها تشكيل بسيط كده. وده بيكون معايا شكل البسكوت بعد ما خلصته، وطلع معايا كميه حلوه جدا. دلوقتي هدخلهم الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط، واستنوني لما يطلع اقول لكم تفاصيل التسويه. وده معايا بيكون شكل البسكوت بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن، وقعد معايا في التسويه حوالي ربع ساعه. لما بياخد لون ذهبي من تحت جميل بالطريقه دي بطفي الفرن وبفتح الشوايه لمده لحظات لغايه لما ياخد القرمشه اللي انا حباها. شايفين شكله حلو قوي. دلوقتي انا معايا شوكولاته دارك سيحتها علشان اعمل تزيين بسيط للبسكوته بتاعتي، ومش ضروري تعمليه. لو انت عايزه تاكليها بالشكل ده براحتك، انا بحب يبقى فيه شويه تزيين كده بسيط بيبقى شكلها احلى. وهنزل كل الشوكولاته الزياده
كل ما بستخدم حاجه فيها شوكولاته يتقال لي بتستخدمي شوكولاته ايه، وكل مره بقول لكم انا بحب شوكولاته كورونا بتحليه استevia، في منها دارك وفي منها بالحليب، الاتنين طعمهم تحفه. والسوبر ماركت عموما بيبقى مليان بانواع شوكولاتات اشكال والوان، كل واحد يختار النوع والسعر المناسب ليه. ده بيكون شكل البسكوت النهائي، شكله خطير عاجبني جدا بجد، طلع معايا كميه حلوه قوي برضو ما شاء الله. الكلام ده مش محتاج غير المشروب تسقسقي فيه بجد البسكوته. انا ما اعرفش اكل بسكوت من غير ما اسقسقه كده في حاجه. الناس اللي بتعشق البسكوتات اللي بتدوب كده في السقسقه لازم تجربوا الوصفه دي. بالنسبه للسعرات الحراريه في القطعه الواحده، هو طلع معايا 22 قطعه من البسكوت. بعد التزيين البسيط بالشوكولاته اللي احنا عملناه ده هتوصل تقريبا القطعه ل 55 سعر حراري، يعني تقدري تاكلي لغايه 3 بسكوتات عادي جدا جنب اي مشروب. طعمه خطير يا جماعه وبيدوب كمان في البق. مستنياكم تجربوه وترجعوا تقولوا لي رايكم في التعليقات. خلوني دلوقتي افكركم بمجموعه من وصفات البسكوتات الناجحه جدا اللي عندي في القناه. اول وصفه معايا وهي بسكوت اليانسون، نفس بتاع المخابز والافران ولكن طبعا بطريقه صحيه وكمان خاليه جلوتين. عملته مره معاكم بدقيق الذره ومره تانية بدقيق الحمص، والوصفتين انجح من بعض. خطير وهش ومقرمش، كميه ما شاء الله تطبيقات بتجيلي عليه ولغايه دلوقتي كتيره جدا. تاني وصفة معايا وهو بسكوت فتنس بالشوكولاتة. انا عملته صحي اكتر طبعا لانه من غير دهون مهدرجة، وكمان سعراته الحرارية اقل من الجاهز، لدرجة ممكن تاكلي منه ب5 قطع عادي جدا في الوجبة الواحدة. عملنا كمان مع بعض بسكوت فتنس بالتفاح والقرفة، سعراته قليلة برضو جدا، اقل من الجاهز وصحي اكتر مليون في المية، مفيهوش نكهة الصناعية بتاعت التفاح ولا فيه دهون مهدرجة. خطير، الوصفتين احلى من بعض. بسكوت جوز الهند الخالي جلوتين وسكر، طعمه خطير الحمد لله، جالي عليه كميه تطبيقات لان ده كان وصفه من حلويات العيد. وطبعا بقول لكم على بدائل في الفيديو، انا متوفر عنده اي نوع دقيق غير اللي انا بستخدمه برضو يقدر يعمل معانا الوصفه. وبسكوت حبات القهوه حبيبي الملايين، الناس اللي مش بتحب نكهه القهوه بتعمله بالكاكاو بس، بجد طعمه خطير. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قوليلي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.